الديانة ينحدر من تركستان، ويشكل نحو 45% من سكان تشينجيانغ، في حين تبلغ نسبة الصينيين من أرقية آلهان نحو 40%. في أوائل القرن العشرين أعلن الإيغور لفترة وجيزة الاستقلال، ولكن المنطقة خضعت بالكامل لسيطرة الصين الشيوعية عام 1949. يعاني الإيغور من حملة كبيرة تستهدف عقيدتهم، حيث أمرتهم السلطات الصينية بتسليم جميع المصاحف وتجديد الصلاة وغيرها من المتعلقات الدينية، كما شملت الإجراءات منع إطلاق اللحية وارتداء النقاب في الأماكن العامة ومعاقبة من يرفض مشاهدة التلفزيون الرسمي. وثائق مسربة كشفت قبل أيام من قيام السلطات الصينية بعملية غسيل أدمغة ممنهج لمئات الآلاف من المسلمين الإيغور، وتشير الإحصائيات المعلنة أن حوالي 1,000,000 شخص معظمهم من أقلية الإيغور المسلمين محتجزون في معسكرات إعادة التأهيل دون محاكمة. تكشف الوثائق التي تم تسريبها إلى الاتحاد الدولي للصحفيين الاستقصائيين عن مراقبة كل جانب من جوانب حياة المعتقل والتحكم فيه، وتوضح أن إطلاق سراح المحتجزين رهين بإثبات تغييرهم للسلوك والمعتقد واللغة. كما تتضمن الوثائق توجيهات صريحة بالقبض على الإيغوريين الذين يحملون جنسيات أجنبية، وتتبع المقيمين منهم بالخارج، حيث تشارك السفارات والقنصليات الصينية في شبكة اصطياد الإيغوريين. كما أن الصين تفصل بشكل متعمد الأطفال المسلمين عن عائلاتهم وعن البيئة الدينية واللغوية الخاصة بهم، وتضعهم في مناطق بعيدة في إقليم تشينجيانغ، حيث أن الجهود المبذولة من أجل تغيير هوية البالغين في تشينجيانغ توازيها إجراءات تستهدف اقتلاع الأطفال من بيئتهم المحلية بالشكل الذي يسهل عملية السيطرة على توجيههم. كما أن سفير الصين لدى بريطانيا نفى صحة الوثائق المسربة ووصفها بأنها مجرد أخبار زائفة. نقرأ من التعليقات: سكوت الدول العربية على مذبحة الإيغور هو ضوء أخضر للصين، لذلك تتمادى في التنكيل بالمسلمين، لكن الله موجود وكل متخاذل له يوم الله ينتقم منهم. أين